الاسم يحيى السملالي، اللقب الزعر، مواطن مغربي باغي يحصل على جواز السفر ديالو من الجالية المغربية المقيمه باسبانيا. دخلت للمغرب، تسالى لي ال passeport، دفعتو كايها مواطن. بقيت كنساين، دازت شي 20 يوم. كان عندي l'adresse اللي دفعت طويله، ولينا موديفيناها، تفاليدا ال dossier في ال site، دفعنا لهم بخير امور. زين الشهر الاول، الشهر الثاني، الشهر الثالث، دخلنا في الشهر الرابع، قلنا ماشي مشكل، تقصير ما عرف هذا. دفعنا ال dossier الثاني عاوتاني واللي دفعته في 14 ابريل. لحد الساعة مازال ما توصلت، مازال نفس ال blocage، نفس المشكل عندي. علاش ما نعرف، شنو السبب ما نعرف، ما كيجاوبوناش. شنو هو السبب؟ ما كاين حتى شي جواب. blocage، مبلوكي les dossiers، علاش ما نعرف. ما يدوزش ال dossier الثاني الا ما زالش ال dossier الاول. ال dossier الاول بلوكاوه في الرباط وخلاوه، علاش ما نعرف. ما كيجاوبوكش. طلعتي حتى للرباط والو؟ لا، ما طلعتش للرباط. طلع لدار السكة، طلع للداخليه، مع من غتهضر؟ خصني نعرف مع من، عند من طلع نهضر. غتمشي للداخليه غيقول لك ماشي حنا، تمشي لدار السكة ما كاينش يهضر معاك في دار السكة. فين شنو واقع؟ هادشي اللي انا جيت دابا درت هاد الاعتصام. واخا من قبل كنتي كتمشي وتجي للرباط؟ كنمشي ونجي، راه عندي شي 13 دخله وخرجه ولا 14، راه عندي الفوتوكوبي، عندي الطبيع، عندي المسائل ديالي عادي بوراقي. انا اصلا كندخل ونخرج عادي، دخلت على البحر، دخلت على البر، دخلت على كلشي. يعني ما عندكش شي مذكرات بحث؟ وكانت عندي راه ما غندخلش اصلا، ولا في المطار غادي يشدوني، فهمتي؟ ولا غيجيو يدوني من الدار، انا راه ما غاديش يعطلوني، راه طلع سميتي راه ما غاديش يعطلوني. مادام واقع لي هكا في passeport، فما بالك الا درت شي مشكل واش غادي يخليوني كنتسالى؟ لا. واخا دابا بقيتي هنا مبلوكي، يعني تا عندك شي؟ bien sûr عندي التزامات برا، عندي الطبيب، عندي بزاف د الحوايج، خصني ندير opération على قلبي، خصني فهمتي، عندي مشكل في القلب، خصني نطلع نعرف شنو المشكل، خصني الحل. واخا ما يكونش عندي كاع، حنا ما عندي حتى شي حاجة تما، ما عندي حتى شي التزام. واش ال passeport مقرون بانه خصني باش ناخذو خصني يكون عندي شي التزام ولا شي حاجة؟ لا، مواطن مغربي خصو يحصل على جواز السفر ديالو من حقه، حق مشروع هذا لا نقاش فيه. خصهم يعطيو لي باسبوري، وهادو اللي مبلوكين لي يخرجوا ويقولوا حنا اللي مبلوكين لك، ها علاش وعلاش، يعطيوني سبب. ما كاين حتى شي جواب، ما كاين، فهمتي القضية ديال انت تما كتنبح. لا، انا دابا هنا معتصم، اضراب على الطاعة مفتوح، يا اما غيجيني باسبوري يا اما غيجي ملك الموت، ما كاينش شي حاجة ثالثة. الحق يؤخذ ولا يعطى، ما غنرغب، ما غنزاوق، ما غندير حتى شي حاجة. ما نرغبش على شي حاجة اللي خصك انت تعطيها لي، مفروض عليك بالسيف عليك تعطيها لي. هذا راه حق، انا مقرون بالمواطنه ديالي، بالوطنيه ديالي. كتخلص الضريبة ديالك بشكل عام؟ خلص انا، شوف عندي الوثائق، عندي كل شيء، ها هما الوراق حدايا، عندي كل شيء، مخلص المسائل ديالي، ما داير حتى شي تقصير. وكان شي تقصير كراه جاوبونا، كراه قال لك راه عندك هذه ما ناقصه ولا هذه ماشي هي هذيك، قادها مرحبا على راس والعين. ولكن باش تخليني 5 شهور وانا جالس كنساين الخوان خاوي ما يمكنش. سي يحيى، ما كتشوفش، تقدر تكون الله اعلم، حنا ما عارفين هذه ضريبة ديال زعر. ضريبة، oui هذه من الاسباب الرئيسية ديال هذه المسالة. حيت علاش يحيى السملالي هو الزعر، والزعر علاش قال على الشعب؟ غنقولها وغنعاودها وغنبقى نقولها، ما كاينش مشكل. انا ما عمري ندمت على شي حاجة قلتها déjà، وما عمري ندم على شي حاجة كنقولها، حيت داكشي اللي كنقول انا مامن به ومقتنع به 3000%، مازال ثابت على المبادئ ديالي، مازال انا هو انا، والعياذ بالله من قولت انا. الزعر اللي عرفوه الناس 2006 هو الزعر ديال 2025، 19 عام وانا غادي في نفس التوجه، وغنبقى غادي فيه ان شاء الله الى ان يرث الله الارض وما عليها. يعني انت مواطن مغربي باغي تمشي لبرا، كتمشي كتجي؟ كنمشي كنجي عادي، ما عنديش مشكل كرام المشكل. قلت لك عندي شي مشكل قضائي ولا شي حاجة كراني تقبضت في المطار، ما غاديش يخليوك تخرج، راه يطبق عليك القانون. راني ما عنديش، فهمتي، ما عنديش مشكل. انا دفعت passeport عادي، passeport تسالات مده الصلاحية ديالو، دفعته يتعاود، مازال ما حصلت عليه. ال dossier الاول، ال dossier الثاني، ما يمكنش. واش خصني ندفع؟ تقريبا قلتي دابا وانت راه او ال dossier الاول دفعته في 2 جونفي، من شهر واحد وانت 2 شهر واحد باش دفعت ال dossier الاول، 14 شهر 4 دفعت ال dossier الثاني. حنا مازال كنسايق. عطيوني جواب علاش. شنو المطالب ديالك من خلال هاد باسبوري. انا جاي باغي ال passeport ديالي، يعطيوني passeport ولا يعطيوني علاش ما عطينيش ال passeport؟ شنو السبب اللي يخليهم 4 شهور والزايد ما يعطيوش، ما يقبلوش جوج ديال الدواسه؟ علاش؟ شنو هو المشكل؟ واش حيت الزعر؟ يقولوها لي، يقولوا حيت انت زعر ما عطيوكش ال passeport، حيت قلتي ودرتي ودرتي ما غعطيوكش ال passeport. مرحبا، نتقبلوها. الى حدود اللحظة ما كاين حتى شي ما كاين حتى شي جواب. شي جواب. واخا، شنو دابا شنو غدير الا مثلا ما انا كنمارس الحق الدستوري ديالي بما يقتضيه الفصل 29 الدستور المغربي. انا معتصم داخل في اضراب على الطعام الى تيجي ال passeport ولا يديوني للقبور. جوج الحاجات. جوج الحوايج، الثالثة ما كايناش، باش ما يجي حتى شي واحد يقول لي سير حكا راه غادي نجيبو لك ولا احنا غنشوفو. ما بقى ما يتشاف، ما بقى ما يتقال، يا passeport يا القبور. درتي شي مراسلات؟ يعني ما نراسل، شكون غنراسل؟ مع من غتراسل وانت عاطيه dossier وما جاوبش؟ غادي تراسلو، شنو تقول له؟ شوف please، شوف لي ال dossier ديالي. ما يمكنش. انا ما نرغبش هذا على passeport، ما نرغب حتى شي واحد. صافي، ولينا نرغبوا على passeport، نرغبوا على الاكسجين ونرغبوا على واخا، كلمة اخيرة خويا يحيى. كلمة اخيرة اللي كنقولها واللي ثابت عليها هو انني كمواطن مغربي كنطالب بال passeport ديالي، ولا كنطالب الجهة اللي مسؤولة على هذا الامر هذا، اللي دايرة لهذا ال blocage، تخرج وت présenter راسها وتقول لك انا ها علاش وعلاش وعلاش. مرحبا. ولا كان سبب مقنع تقبلوه؟ الا كان مقنع اصلا، ما خد تخيلوا ما كاينش. شنو هو السبب اللي غيكون مقنع في نظريتك؟ واحد داير الاجراءات القانونية ديالو كامل، ما عنده حتى شي مشكل قضائي، ما عنده حتى شي مشكل، لا مع لا دعوه لا حتى شي حاجه، خلص اللي خلصو يخلص، ادى الواجب ديالو. شنو هو غيكون هذا المشكل؟ ما كاينش. واخا تبغي تخيلو هذاك ترسمو في دماغك تقول ربما، راه ما كاينش. نقولوا ربما ال dossier الاول وحتى ال dossier الثاني. ال dossier الثاني خدمنا حرف بحرف باش ما يقولكش هذاك l'adresse طويلة ولا ماشي طويلة ولا هادشي، ما خليناش، خدمتو على حقه وطريقه. alors عطيوني ال dossier، عطيوني passeport ديالي. هذه الكلمة الاخيره. هذه الكلمة الاخيره، يا passeport يا القبور.